كابتن علاء عبعال، انت دلوقتي بتلاعب مدرب. هقول ايه؟ ما انا مش راضي اتكلم. هقول خوسيه ريبيرو. هقول ايه؟ مش عايز اقول عليه كلمه عيب الصراحه. انت دلوقتي بتلاعب واحد بيجيب ال 11 لعيب بيرصهم كلهم حوالين منطقه ال 18. انا دلوقتي يبقى اعمل حل من حلين، يا اما ازود الكرات من بره، الشوط من بره، يا اما ازود الاوفرات واللعب الراسي. انت دلوقتي لا عملت كده ولا عملت كده. كام شوطه اساسا على المهدي سليمان ده؟ كام شوطه؟ عدهم مش هتلاقيهم كتير. انما في طبعا في الكوره بتاعت تريزيجيه اللي جت في العارضه، والكوره بتاعت اشرف داري اللي جت في العارضه، والكوره بتاعت زيزو اللي شاطها بالشمال، اللي التاني عامر ده عمل فيها نفسه مانويل نوير. بس ما علينا من ده كله. علاء عبعال مدرب اقسم بالله يغضضك من الكوره. قسما بالله علاء عبعال يغضضك من الكوره باللي لعبوها، باللي فرزوها، باللي عملوا سيرتها. انت راجل ما عندك. انت لو مسكت فرقه كبيره اقسم بالله لا تخفز بها الارض. قسما بالله علاء عبعال ده لو مسك فرقه كبيره لا يخفز بها الارض. ده الواحد كان يستريح من كابتن طارق العشري. انت يا عم ما تبطل كوره يا عم. ايه ده يا عم؟ ما بتعرفش تلعب كوره يا عم ما تلعبش. انت ما بتعرفش تلعب كوره ما تلعبش. مفيش حد في الدنيا بيلعب القرف ده. طب انت بتلعب ليه؟ انت بتلعب ليه؟ الكوره اساسا معموله للمتعه، انت بقى بتلعبها ليه؟ انت بتلعب الكوره دي ليه؟ انا عايز افهم انت بتلعب الكوره دي ليه؟ الكوره معموله للمتعه، انت لا بتعمل متعه ولا بتعمل زفت. انت كل اللي بتعمله جايب شويه عساكر حاططهم على الحدود بتاعت ال 18 بس. اي حد يجي من هنا كسره واضربه شلته اي حاجه، الكوره تستلمها تشلتها. مفيش يا جدع لحد الدقيقه 76 ولا ركنيه لغزل المحله. انت ما رحتش عند الجون اصلا، انت ما رحتش عند الجون. بس انت لو بفكرك الكوره بقى بتتلعب ليه؟ لو انت بفكرك ده الكوره بتتلعب ليه؟ الكوره بتتلعب عشان المتعه. انت فقدت الناس المتعه اصلا بتاعت الكوره. اقسم بالله انت فقدت الناس المتعه بتاعت الكوره. انت اصلا ما تدربش اصلا. اقسم بالله ما تدرب. والله العظيم ثلاثه انت ما تدرب. انت كبيرك هقول ايه؟ بس انا مش راضي اتكلم. اقسم بالله مش راضي اغلط عشان الواحد مش ناقص وجع قلب ومش ناقص يشيل ذنوب. كابتن علاء عبعال ابوس دماغك ارحمنا. الواحد اترحم من كابتن طارق العشري. انا مش هتكلم على المدرب اللي عندنا، انا مش هتكلم عليه. انا بتكلم ان متعه كره القدم مع علاء عبعال وناس زي دي اللي هم بيلعبوا بيرصوا للفرقه ال 11 على منطقه ال 18. المتعه بتاع كره القدم مفقوده. مفيش متعه. انت مثلا الكوره بتاعت تريزيجيه هي دي اللي جت فلته. كره بتاعت اشرف داري جت فلته. الكوره بتاعت زيزو جت فلته. الاهلي ضيع هجمات النهارده كتير، ضيع هجمات كتير قوي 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 قوي. بس هي المشكله مش في ده كله. المتعه مع واحد زي علاء عبد العال ده اقسم بالله يخليك تنسى الكوره باللي فيها. اقسم بالله علاء عبد العال ده يخليك تنسى الكوره باللي فيها وما تبقى عايز تشجع اي حد. انت تتمنى لو تشجع بالناس بتلعب طاوله وما تشجعش الكوره بسببه. ارحمنا بوس دماغك يا كابتن علاء عبد العال، ارحمنا بوس دماغك.